السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اغفر لأمي وارحمها برحمتك يا أرحم الراحمين وسائر المسلمين. هل أخطأ القرآن الكريم عندما قال أن مريم كانت في المحراب كما يزعم رشيد حمامة منتوف الريش؟ هو ده اللي احنا نعرفه في حلقة النهاردة، لكن لازم تتابعها كلها لأنك لو سقطت بس نص دقيقة كده تحس إن الدنيا معاك مش مفهومة. وكالعادة قبل ما نبدأ ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، ولو قدرت تدعم استمرارية القناة ماديا من خلال لينك الباتريون أو زر الانتساب هتلاقيه تحت في وصف الفيديو وفي أول تعليق. أهلا وسهلا بكم في سلسلة تعليقات على مناظرة الدكتور منقذ السقار مع رشيد حمامة اللي اتنتف ريشه في المناظرة اللي كانت بعنوان شخصية المسيح، وهتلاقوها على قناتي. فأولا أنا أحب أقول لدكتور منقذ السقار جزاك الله خير عن الإسلام خير الجزاء، أحسنت وأجدت وكنت موفقا من الله سبحانه وتعالى. والتوفيق ده اللي شاف المناظرة هيلاقيه كان حاضر في استحضار دكتور منقذ السقار لكل الشبهات اللي بيقولها رشيد من قبل أصلا ما رشيد يطرحها، وده هتلاقوها في الشرائح الصور اللي كان بيعرضها الدكتور منقذ السقار في الرد على رشيد حمامة منتوف الريش. والتعليقات اللي انا هعملها دي ان شاء الله رب العالمين هيكون فيها بعض التفصيل في الرد على بعض الافتراءات اللي طرحها رشيد حمامة، لان دايما وقت الرد في المناظرة بيكون ضيق. فردي ده مش لتقصير استاذنا دكتور منقذ لا سمح الله، ولكن ردي ده هيكون فيه مزيد من التفصيل لان احنا معانا متسع من الوقت. رشيد حمامة طرح افتراء وهو زعم أن القرآن الكريم أخطأ في قول الله تبارك وتعالى: كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. تعالوا نشوف الافتراء ده رشيد طرحه ازاي. بعد أخطاء القرآن في قصة السيد المسيح وجعل مريم في الهيكل، لأنه مستحيل أن توجد امرأة في المحراب في قدس الأقداس في الهيكل، هذا لا يعرف تاريخ اليهود. كفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب. إيه هو المحراب؟ محراب هو قدس الأقداس، لأن زكريا خرج على قوم من المحراب في الهيكل، والمحراب من الكتاب المقدس نعرف أنه قدس الأقداس أيضا. قدس الأقداس من ملوك الأول، قدس الأقداس من ملوك الأول الأصحاح 8 أيضا. أي واحد يعرف أن النساء يبقون في هذه الساحة ولا يستطيعون الدخول حتى لهذه الساحة، فكم بالأحرى إلى القدس وكم بالأحرى إلى قدس الأقداس. ملخص الشبهة إن القرآن الكريم بيقول كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. رشيد حمامة بيقولك إن الهيكل عند اليهود مقسم إلى 3 أقسام. في ساحة خارجية دي ممكن يكون موجود فيها النساء، والقسم رقم 2 ده اسمه القدس، والقسم رقم 3 اسمه قدس الأقداس، وهو ده اللي قال عليه القرآن الكريم المحراب. ورشيد حمامة بيقولك إن المحراب اللي هو قدس الأقداس ده مستحيل إن امرأة عند اليهود تدخل في قدس الأقداس أو المحراب ده، لأن مفيش حد بيدخله إلا رئيس الكهنة مرة واحدة في العام في عيد الكفارة. وبالتالي لما القرآن قال إن مريم في المحراب اللي هو قدس الأقداس عند اليهود، يبقى القرآن الكريم أخطأ. حلو؟ لا مش حلو. التدليس الأول، إزاي رشيد حمامة كون أصلا هذا الافتراء؟ الآية تقول كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. احنا دلوقتي طبعا هنتكلم عن الآية قبل ما نشوف معنى المحراب في القرآن الكريم أو حتى في كتاب رشيد حمامة منتوف الريش. أولا، هل الآية قالت كلما دخل عليها زكريا الهيكل؟ لا. طيب بلاش. هل الآية قالت كلما دخل عليها زكريا القدس؟ لا برضو. طب بلاش. طب هل الآية قالت كلما دخل عليها زكريا قدس الأقداس؟ برضو لا. وبكده اصلا مفيش شبهه ومفيش خطأ في القرآن الكريم. فرشيد حمامة منتوف الريش علشان هو مدلس اراد انه يصرف نظر المشاهد عن الكلمة المذكورة في القرآن الكريم الا وهي المحراب، واستبدلها بكلمة الهيكل او قدس الاقداس علشان يخطئ القرآن الكريم هو كده بالعافية وكيفي ومزاجي كده. هنشوف دلوقتي فيديو رشيد حمامة في المناظرة وهو بيطرح اصلا الافتراء ده، وهنحط عداد صغير كده تحت الفيديو علشان نشوف ونعد كم مرة استبدل فيها رشيد حمامة كلمة المحراب بكلمة الهيكل أو قدس الأقداس. وجعل مريم في الهيكل، لأنه مستحيل أن توجد امرأة في المحراب في قدس الأقداس في الهيكل. المحراب هو قدس الأقداس، لأن زكريا خرج على قوم من المحراب في الهيكل. زي ما حضراتكم شفتوا كده، فسر كلمة المحراب المذكورة صراحة في الآية واستبدلها 5 مرات. 3 مرات استبدل المحراب وقال عليه الهيكل، ومرتين قال عليه قدس الأقداس، بالإضافة إلى أنه أصلا عرض صورة الهيكل عند اليهود، رغم أن الآية أصلا ما بتتكلمش عن الهيكل، ورغم أن الآية أصلا ما بتتكلمش عن القدس الأقداس. وبالتالي رشيد حمامة منتوف الريش أول تدليس عمله أنه صرف نظرك من الكلمة الواضحة الصريحة في القرآن الكريم ألا وهي المحراب، واستبدلها بالهيكل وقدس الأقداس علشان يقول لك أن القرآن فيه خطأ. وده التدليس الأول. التدليس رقم 2، رشيد حمامة استبدل كلمة المحراب وحط مكانها قدس الأقداس بناء على نصوص كتابه هو.
والمحراب من الكتاب المقدس نعرف أنه قدس الأقداس أيضا، قدس الأقداس من ملوك الأول. رغم ان المفترض يا جماعة ان من الطبيعي لما تلاقي في كلمة في القرآن الكريم وملتبس عليك معناها فالمفروض انك تفسرها من مصادر المسلمين، تفسرها بالوحي عند المسلمين اللي هو القرآن والسنة، وبعد كده تفسرها بمعاجم وقواميس اللغة بما يتماشى مع سياق الآيات، لأن القرآن الكريم ربنا أنزله بلسان عربي مبين. لكن ما تجيبش كلمة من القرآن الكريم وتروح تفسرها من كتابك، لأن لو اتبعنا المنطق السقيم العقيم ده اننا نجيب كلمة من القرآن الكريم ونفسرها بما يقابلها في كتب اليهود او النصارى او العكس، هيحصل مشاكل كتير جدا، ولكنها مشاكل وهمية لا يقوم بها حجة. اضرب لك مثال، عندنا مثلا مذكور ان سيدنا آدم كان في الجنة، ومذكور برضو عند اليهود والنصارى ان آدم كان في الجنة، لكن الجنة اللي كان موجود فيها آدم عند اليهود والنصارى في كتابهم المقدس كانت موجودة على الارض، وتقدر تراجع ده في سفر التكوين من الاصحاح الثاني من العدد 10 للعدد 14. هتلاقي ان في نهر كان بيسقي الجنة وبينقسم الى 4 انهار ومذكور فيهم اشور ونهر الفرات. علشان كده المفسر المسيحي تدرس يعقوب ملاطي بيقول لك ان علماء المسيحية بيقولوا ان الجنة اللي كان فيها آدم كانت في الارض، كانت في ارمينيا او في العراق، لكن انا عندي كمسلم ان الجنة اللي كان موجود فيها سيدنا آدم كانت في السماء. الله تبارك وتعالى يقول: وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين. ادي الايه بتقول لك اهبطوا، وبعد كده تقول ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين. يعني عندنا الجنه اللي كان موجود فيها سيدنا ادم كانت فين؟ كانت في السماء. هل بالمنطق وبالعقل السقيم بتاع رشيد ينفع استشكل عليك انت كمسيحي وارجع اقول لك اوبا الحق عندك مشكله في كتابك، ازاي ادم كان بيعمل كذا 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 والجنه اصلا كانت في السماء؟ هتقول لي انا كمسيحي او كيهودي انا ما عنديش اصلا ان الجنه كانت في السماء، الجنه عندي كمسيحي او يهودي موجوده في الارض، وبالتالي فهمك يا محمود وتفسيرك الجنه انها كانت موجوده في السماء ده ما يلزمنيش، لان كتابي ما بيقولش كده. ومن هنا يتضح ان رشيد ده مدلس والمنطق بتاعه فاسد، فبعدما وضع كلمه في القران ليست مذكوره فيه الا وهي قدس الاقداس او الهيكل، راح يرتكب جرم فوق الجرم ده ويفسر هذه الكلمه من كتابه. التدليس رقم 3 ان رشيد لما كان في المناظره فسر المحراب انه قدس الاقداس. إيه هو المحراب؟ محراب هو قدس الأقداس، والمحراب من الكتاب المقدس نعرف أنه قدس الأقداس أيضا، قدس الأقداس من ملوك الأول. زي ما حضراتكم شفتوا ان رشيد فسر المحراب بانه يا جماعة بانه قدس الأقداس، لكن لما رشيد كان بيطرح نفس هذا الافتراء في حلقة من حلقاته بتاع مريم والمحراب وما إلى ذلك، قال لك ان كلمة المحراب معناها قدس الأقداس أو القدس. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، يعني كان في وسط الهيكل في القدس أو في قدس الأقداس، واحد من الاثنين، في المحراب في القدس أو في قدس الأقداس، واحد من الاثنين في المحراب. هنا نفس ذات رشيد منتوف الريش بيطرح نفس الافتراء، بيفسر المحراب بانه القدس اللي هو القسم الثاني من الهيكل او قدس الاقداس اللي هو القسم الاخير من الهيكل، وبيقول لك هو واحد من الاثنين هو المحراب. الله، ما انت كنت لسه بتفسر المحراب بنصوص كتابك وبتقول عليه قدس الاقداس، دلوقتي بقى بقدرة قادر المحراب ممكن يكون معناه القدس او قدس الاقداس. وهنا يبقى قصادك احتمال من الاثنين، اما ان تفسيرك لكلمة المحراب غلط في القرآن الكريم، او ان كتابك هو اللي اخطأ عندما قال ان المحراب هو قدس الاقداس. فيا ترى يا رشيد هتختار اي خازوق من الاثنين علشان تلبسه؟ التدليس الرابع، رشيد حمامة منتوف الريش لما جه يفسر كلمة المحراب في القرآن الكريم أراد أن يوهمك أنه فسر كلمة المحراب من القرآن الكريم بدليل أنه استدل بآية من القرآن. إيه هو المحراب؟ محراب هو قدس الأقداس، لأن زكريا خرج على قومه من المحراب في الهيكل. رشيد حمامة أراد أن يوهمك أنه بيفسر كلمة المحراب من داخل القرآن الكريم، فعرض آية من القرآن الكريم مذكور فيها كلمة المحراب وقال لك المحراب قدس الأقداس في الهيكل، رغم أنه أساسا ما قرأش الآية. فأنت تخيل عايز يوضح لك كلمة المحراب، جايب لك آية فيها كلمة المحراب، ما قرأش الآية وراح حاطط لك هو كده قدس الأقداس بالعافية.
طيب على كل حال تعالوا نكتشف التدليس اللي عمله رشيد. هل القرآن الكريم بيقول ان المحراب هو قدس الأقداس في الهيكل زي ما زعم رشيد حمامة منتوف الريش؟ تعالوا نشوف آيات القرآن الكريم بتقول ايه. الله تبارك وتعالى يقول في سورة صاد: وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم. حلو يا جماعة، ادي الآية اهي مذكور فيها كلمة المحراب، وبتقول لك ان المحراب ده كان موجود فيه سيدنا داود، وفي اشخاص دخل على سيدنا داود من فوق السور بتاع المحراب ده. حلو. رشيد حمامة بقى اللي كان بيفسر كلمة المحراب في القرآن الكريم بقدس الأقداس اللي ما بيدخلوش إلا رئيس الكهنة مرة واحدة في السنة في يوم الكفارة. انت عندك بقى يا رشيد كمسيحي أو كيهودي، سيدنا داود عندك أصلا ما كانش كاهن، ده كان ملك من سبط يهوذا، والكهنوت ده كان بيكون من سبط لاوي اللي اصلا مش منه سيدنا داود. وبالتالي لما القرآن الكريم يقولك ان سيدنا داود كان داخل المحراب، اذا المنطق بيقول ان المحراب بقى اللي كان مذكور في القرآن الكريم ليس هو قدس الأقداس اللي موجود عند اليهود اللي بيدخلوا رئيس الكهنة مرة واحدة في العام، لان سيدنا داود اصلا عندك ده كان ملك وما كانش كاهن. يبقى ازاي داود بقى هيدخل في المحراب اللي انت كنت فاهم انه قدس الأقداس؟ ده غير ان كمان في اشخاص دخلوا وتسوروا المحراب على سيدنا داود. فهل قدس الأقداس اللي كان عند اليهود يقدر اشخاص عاديين اصلا ان هم يدخلوا فيه؟ لا. اذا القرآن الكريم مذكور فيه كلمة المحراب ولا تعني قدس الأقداس عند اليهود. هل ترى ليه رشيد ما جابش هذه الآية من القرآن الكريم ومذكور فيها نفس الكلمة ألا وهي المحراب؟ تعالوا نشوف آية أخرى في القرآن الكريم مذكور فيها المحراب، وبرضه النبي آخر من بني إسرائيل ألا وهو سيدنا سليمان ابن سيدنا داود. فالجن كانوا بيطيعوا سيدنا سليمان، وكانوا بيعملوا إيه زي ما مذكور في سورة سبأ الآية رقم 13. الآية تقول: يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل. من إيه؟ من محاريب وتماثيل. ادي مذكور محاريب، ومحاريب جمع محراب. فهل الجن بقى يا رشيد بفهمك اللوزعي يلي بتقول ان المحراب في القرآن الكريم معناه قدس الأقداس، فهل الجن كانوا بيعملوا سيدنا سليمان قدس أقداس وقدس أقداس وقدس أقداس بالجمع؟ لا أبدا، لكن كانوا بيعملوا له مباني، سواء هذه المباني للعبادة أو غيره. فكلمة المحراب يا مدلس في القرآن الكريم لا تعني قدس الأقداس أو الهيكل زي ما زعم رشيد. وبرضه الآية تتكلم عن نبي آخر من أنبياء بني إسرائيل اللي كان فيهم زكريا ومريم. فباختصار يا جماعة، فكما كانت جنة آدم في كتب اليهود والنصارى من خلال كتابهم ومن خلال تفاسيرهم موجودة على الأرض، وأنا كمسلم عندي جنة سيدنا آدم كانت في السماء، فكذلك كلمة المحراب وإن ذكرت في كتاب النصارى وكان ليها معنى اللي هو قدس الأقداس، أنا عندي كلمة المحراب برضو مذكورة في القرآن الكريم لكن مش معناها قدس الأقداس. واضحة وسهلة. وعشان الموضوع يزيد سهولة تعالوا نشوف برضو معاجم اللغة العربية بتقول ايه في معنى كلمة المحراب. عندك مثلا المنجد في اللغة بيقول لك: والمحراب الغرفة. وفي القرآن: إذ تسوروا المحراب، الآية اللي أنا استدلت بيها. برضو في جمهرة اللغة يقول المحراب أيضا الغرفة، وكمان استدل على كده بأشعار العرب. عندك في كتاب الزاهر في معاني كلمات الناس: ويقال للقصر محراب، وبرضو بيستدل على ذلك من أشعار العرب. في لسان العرب لابن المنظور يقول: والمحراب صدر البيت، ويقول وهو أيضا الغرفة، واستدل على كده برضو بأشعار العرب. عندك معجم ديوان الأدب يقول: والمحراب الغرفة، وتاج العروس بيقول نفس الكلام. عندك في كتاب أنيس الفقهاء بيقول: وقال الفراء عالم اللغة المحاريب صدور المجالس، والمحراب أيضا الغرفة، واستدل بقول الله تبارك وتعالى: فخرج على قومه من المحراب، علشان يدلل ان المحراب اصلا معنى الغرفة. فيتضح ان المحراب في القرآن الكريم وفي لغة القرآن الكريم انه كان غرفة مخصصة للعبادة وليس قدس الأقداس كما كان يدلس رشيد حمامة منتوف الريش. وبالتالي تم نسف افتراء رشيد حمامة منتوف الريش. وننتقل دلوقتي بقى للدلع، للشق الثاني، علشان نشوف بقى كلمة المحراب وتفسيرها في كتاب رشيد حمامة. وده هينقلنا للتدليس الخامس. رشيد حمامة استدل بنصين من كتابه علشان يقول ان المحراب معناه قدس الأقداس، وبكده القرآن أخطأ. والمحراب من الكتاب المقدس نعرف أنه قدس الأقداس أيضا. قدس الأقداس من ملوك الأول، قدس الأقداس من ملوك الأول الأصحاح 8 أيضا. طب يا جماعة، هل فعلا النصين اللي استدل بيهم رشيد حمامة بيقولوا ان فعلا المحراب هو قدس الأقداس؟ تعالوا نشوف. النص الأول في الملوك 6:16 بيقول: وبنى داخله لأجل المحراب، أي
قدس الأقداس. خد بالك هنا بيفسر المحراب بقدس الأقداس. والنص الثاني اللي استدل بيه رشيد حمامة بيقول وأدخل الكهنة تابوت عهد الرب إلى مكانه في محراب البيت في قدس الأقداس، يعني برضو بيفسر محراب البيت بقدس الأقداس. ما سألتش هنا نفسك سؤال؟ وليه أصلا النص بيفسر المحراب بأنه قدس الأقداس؟ مش المفروض لو كان المحراب ده معروف عند اليهود ومعروف ان هو قدس الأقداس ما يحتاجش التفسير؟ فما هو الدافع ان النص يبقى فيه إضافة تفسيرية ويفسر المحراب بأنه قدس الأقداس؟ هل هناك احتمال مثلا ان المحراب ده يكون شيء عام او شيء كبير وقدس الاقداس ده مجرد جزء منه، علشان كده النص خصص وبعد ما قال المحراب فسروا بانه قدس الاقداس؟ زي ما انا مثلا لما اقول لك انا رحت صليت في الحرم المكي، فانت هتفهم من كده ان انا رحت صليت في الحرم المكي، مش هاجي اقول لك انا صليت في الحرم المكي اي في الحرم المكي. ما هو انت عارف ومتبادر الى ذهنك كمسلم لما انا اقول الحرم المكي يبقى عارف الحرم المكي. فلو كان المحراب معروف عند اليهود ما كانش المفترض ان النص يفسر، او في احتمال اخر ان يكون كلمة المحراب دي كلمة عامة واراد انه يقصد بها فقط قدس الاقداس او يخصصها لقدس الاقداس. زي ما انا مثلا لما اقول لك انا صليت في مكة دي طبعا كبيرة وفيها مساجد كتيرة، لما اقول لك انا صليت في مكة في الحرم المكي يبقى انا هنا خصصت لان مكة دي عامة والحرم المكي ده جزء معين في مكة. صح. إذن فالنصوص اللي استدل بيها رشيد حمامة، لأن النصوص بعد ما ذكرت المحراب فسرته بأنه هو قدس الأقداس، فهذه النصوص في صياغتها تشير إلى أن المحراب هو أصلا أعم من قدس الأقداس، وأن قدس الأقداس ده هو جزء من المحراب. محمود انت شكلك كده عمال بتهبد وبترزع وبتاع، يعني عندك دليل يا محمود تؤكد بيه الإشارة اللي انت بتقول انها موجودة في النص ان المحراب ده كان حاجة عامة وان قدس الأقداس ده عبارة عن جزء من المحراب ومش كل المحراب؟ يا سيدي غالي والطلب رخيص وانا عندي أعز منك يا عم. خد شوف قاموس الكتاب المقدس بيقول ايه. محراب أي معناه مؤخر الهيكل أو قدس الأقداس. هذه الكلمة ترجمة الكلمة العبرية دافير والتي تعني مؤخر. بص في الآخر بيقول إيه؟ ومن دراسة هذه الشواهد يتضح أنها أي كلمة المحراب استعملت كناية عن قدس الأقداس أو الهيكل كله أو الهيكل كله. خد عندك البابا شنودة في كتاب القرآن والمسيحية صفحة 12 بيتكلم على السيدة مريم وبيقول وأنها تربت في الهيكل. تربت في رشيد في الهيكل، ما قالش قدس الأقداس. وبيستدل بقول الله اللي انت اصلا بتستشكل علينا بيه. كلما دخل عليها زكريا المحراب، يبقى دي عندك البابا شنودة بيفسر كلمة المحراب بانها الهيكل وليس قدس الاقداس يا مدلس. طب بلاش، خد عندك المرجع اللي جاي ده لمين بقى؟ للارشدياكون نجيب جرجس. نجيب جرجس ده حاجة كبيرة جدا في المسيحية، ده كان مدرس العهد القديم بالكلية الإكليريكية بالدير المحلة، والأنبا غريغوريوس أسقف البحث العلمي قال على نجيب جرجس ده ان هو إكليريكي لا غش. نجيب جرجس بقى بيقول في تفسير سفر الملوك الأول إصحاح السادس والعدد 5 صفحة 73 جاب نص في كلمة المحراب وبيقول إيه بقى؟ بيقول كما دعي قدس الأقداس المحراب. بص ركز في اللي جاي، بيقول وكلمة المحراب في العبرية زابير والتي تعني مؤخرة البيت، وقد أطلقت كلمة المحراب على بيت الرب بوجه عام وأطلقت بنوع خاص على قدس الأقداس. الله، أدي أستاذ العهد القديم في الكلية الإكليريكية سابقا بيقولك إن المحراب بتطلق على بيت الرب بوجه عام، مش شرط إن هي تكون محصورة في قدس الأقداس يا مدلس. بص بقى الإفحام اللي جاي ده بيقول إيه بقى؟ والمحراب في العربية أي في اللغة العربية يعني صدر المجلس، ولا سيما مجالس الملوك والعظماء، كما يطلق على الغرفة. يطلق على الغرفة بوجه عام. أقسم بالله إفحام. مراجع جاية مدلس بتقول إن المحراب في اللغة العربية لغة القرآن الكريم معناه الغرفة يا مدلس. ومما سبق تم صفع رشيد حمامة منتوف الريش. فإذا كان القرآن الكريم يقول أن مريم في المحراب، فالمحراب هو بيت الرب بوجه عام وليس قدس الأقداس بشكل خاص. والكلمة دي جبت لك دليلها من تفسيرك، وبالتالي القرآن الكريم لم يخطئ. التدليس السادس، رشيد حمامة منتوف الريش علشان يخطئ القرآن الكريم استدل بالترجمة العربية من كتابه وقال ان المحراب معناه قدس الأقداس. والمحراب من الكتاب المقدس نعرف أنه قدس الأقداس أيضا. قدس الأقداس من ملوك الأول، قدس الأقداس من ملوك الأول الأصحاح 8 أيضا. تاخد المفاجأة بقى يا رشيد؟ يا عم تعالى ما تخافش، والله العظيم ما هعمل فيك حاجة، أنا هدي لك مفاجأة. النص اللي
بيستدل بيه رشيد حمامة منتوف الريش في سفر الملوك 6 عدد 16 بالعبري، هتلاقي ان الكلمة نطقها في العبري اللي هي دابير او دافير بتحمل رقم H1687 في قاموس سترونج. ركزوا يا جماعة في شكل الكلمة وفي نطق الكلمة، ومكتوب اهو بالانجليزي دافير او دابير، وفي رقم الكلمة اللي هو H1687. حلو. تعالوا بقى نروح لنص تاني موجود في سفر يشوع الإصحاح 10 العدد رقم 3. هتلاقيه كان بيتكلم عن ملك وثني. اسمه ايه الملك الوثني ده بقى؟ بيقول ودابير ملك عجلون يقول كذا وكذا. الله، الملك الوثني اللي هو ملك عجلون كان اسمه ايه؟ كان اسمه دابير، وكان بقى على عداء شديد جدا مع بني اسرائيل ويشوع حرب وقتل والكلام ده. جميل. نفتح بقى نفس قاموس سترونج وورد ونشوف اسم الملك الوثني ده اللي هو ملك عجلون. هنلاقي في قاموس سترونج وورد ان دابير ملك عجلون، كلمة دابير دي بتحمل رقم كام؟ H1688. بس مكتوب تحت ايه بقى في تعريفها؟ مكتوب the same as H1687 دابير. يعني بيقول لك ان دابير ملك عجلون، كلمة دابير دي بيقول لك هي نفس كلمة دابير اللي اتقالت على المحراب اللي كان بيستدل بيه رشيد حمامة في نص سفر الملوك 6 عدد 16. شوف حضرتك عندك دلوقتي الكلمتين جنب بعض اهو من قاموس سترونج، النص اللي استدل بيه رشيد حمامة، وادي كلمة دابير اللي كتابه في اللغة العربية ترجمها الى محراب، ودي عندك كلمة دابير اللي هو ملك عجلون الوثني. هتلاقي هي نفس الكلمة في العبرية ونفس النطق، بل الكلمتين على التوالي في قاموس سترونج وورد. وعشان كده قاموس الكتاب المقدس لما جه يفسر كلمة دابير قال ايه؟ بيقول لك دابير اسم عبري ربما maybe احتمال ربما كان معناه مقدس، وقد ورد. بص بيقول لك كلمة دابير دي اتقالت على ايه بقى؟ دابير ملك عجلون، مدينة دابير، مكان دابير، بلدة دابير. الله، برضه محمود انا ما فهمتش انت تقصد تقول ايه من الكلام اللي انت بتقوله ده. اقصد يا فندم ان دابير اللي اتقالت في النص اللي بيستدل بيه رشيد ومترجمة في العربية كلمة محراب زورا، دي اصلا اسم لملك وثني اللي هو دابير ملك عجلون. وطبعا عشان ما حدش يتفزلك ان قدس الاقداس او الهيكل ده كان موجود في سفر الخروج اللي هو كان من قبل ملك عجلون، لكن وقتها كان بيتقال عليه قدس الاقداس. لكن كلمة دابير او اللي ترجمت فيما بعد بالمحراب مذكورة لأول مرة في سفر الملوك اللي أتى من بعد مين؟ من بعد ملك عجلون. وبالتالي كلمة دابير اللي تم ترجمتها زورا وبهتانا إلى كلمة محراب هم أصلا مش عارفين معناها، وبيقولك ربما احتمال يكون معناها مقدس. إيه ده؟ يعني معناهاش قدس الأقداس يعني يا رشيد؟ وهي أصلا كان بدايتها لملك وثني اللي هو دابير ملك عجلون. بالله عليك يا رشيد انت مش مكسوف من نفسك؟ عمال الطش لك يا ابني، ما بقاش في وشك مكان اضربك فيه. مش هتبطل تدليس بقى يا رشيد؟ نيجي بقى للمفاجاه الاكبر. المفاجاه الاكبر دي بجد ايه؟ حاجه ايه؟ مكيفه، حاجه هتخليك تقول يا سلام انا متكيف ناو. طب يا محمود انت بتقول ان كتاب اليهود والنصارى ما يعرفش يعني ايه كلمه محراب ومش مذكوره فيه، وعندهم كلمه دابير اللي هي كانت اصلا اسم الملك وثني، وعندهم كلمه دابير بتترجم الى الانجليزيه شراين اللي هي مجرد مزار او ضريح او مكان مقدس لكن ما تخصصتش بالمحراب. طب يا محمود فينا سؤال، بص بقى فورتيكا امال الترجمه العربيه بقى يا محمود اللي قرأ منها رشيد ليه جابت كلمه محراب؟ وجابت كلمة محراب منين؟ اوبا، سؤال جميل، وانا بصراحة انا مبسوط منك ان انت سألتني السؤال ده اللي انا اصلا لسه سأله لنفسي. المفاجأة هي ان الترجمة العربية اللي اسمها الفان دايك اللي كان بيقرأ منها رشيد شارك فيها واحد اسمه يوسف الأسير الحسيني. عارفين مين يوسف الأسير الحسيني ده يا جماعة؟ اللي عمل ترجمة رشيد وصححها ونقحها باللغة العربية. يوسف الأسير الحسيني هو شيخ مسلم حافظ القرآن الكريم وسنة النبي
وشيخ ازهري. ايه محمود معلش انت حصل لي ايرور بس مش داخله وين انت بتقول ايه؟ الترجمه اللي بيقرا منها رشيد وصححها ونقحها باللغه العربيه شيخ مسلم ازهري حافظ القران الكريم. والله يا جماعه. وتعالوا نشوف الدليل مع بعض. الكتاب المقدس في تاريخ المعاصر صفحة 52 بيتكلم عن الشيخ يوسف الأسير، وبيقول: ولد يوسف الأسير في بلدة صيدا في لبنان سنة 1815، وقد تربى تربية دينية وحافظ القرآن وأتقنه وهو في 7 من عمره. وفي سنة 1847 ذهب إلى دمشق، وهناك دخل المدرسة المرادية، وعندما سمع خبر وفاة والده رجع إلى صيدا، ثم ذهب إلى مصر حيث مكث هناك لمدة 7 سنوات في الأزهر. فين؟ في الأزهر. وحافظ إيه؟ حافظ القرآن الكريم. يوسف الأسير ده عمل إيه بقى؟ بص بيقول: والشيخ يوسف الأسير له فضل كبير في الترجمة العربية للكتاب المقدس. إيه؟ له فضل كبير في الترجمة العربية للكتاب المقدس، إذ أنه كما سبق وذكرنا قام بتصحيح وتنقيح ترجمة فان دايك. قام بإيه؟ قام بتصحيح وتنقيح ترجمة فان دايك. خد عندك برضو كتاب عبد المسيح استفانوس، الكتاب اسمه تقديم الكتاب المقدس تاريخه وصحته وترجماته، بيقول في صفحة 113 114 ترجمة البستاني سميث فان دايك، بيقول: فسهر على إنجاز هذه المهمة مع نفس فريق الترجمة الذي عمل معه سميث، مع إضافة رجل أزهري له باع واسع في اللغة العربية هو الشيخ يوسف ابن عقل الأسير الحسيني. طب ليه اعتمدوا على الشيخ يوسف الأسير الحسيني اللي هو شيخ أزهري في ترجمة كتابه المقدس؟ بص بيقولك إيه: وكانت وجهة نظر فان دايك اللي هو أصلا عمل الترجمة أنه يرغب في الاستفادة من شخص يجيد اللغة العربية دون تأثر بمفردات مسيحية مألوفة قد لا تكون مفهومة للجميع. يعني سبب اعتمادهم على الشيخ مسلم أزهري في ترجمة كتابهم المقدس اللي بيقرأ منه رشيد إن تكون الألفاظ مفهومة للقارئ العربي وما يحطوش مصطلحات مسيحية غير مفهومة للجميع. يا للبجاح، اقسم بالله يا لبجحتك يا رشيد. تسرقوا كلمة محراب من القرآن الكريم وبتنسبوها لكتابكم عن طريق شيخ مسلم، وتيجي تقول ان القرآن اخطأ لما ذكر كلمة محراب لان معناها قدس الاقداس عند اليهود. انت مش مكسوف من نفسك يا جدع؟ وانت جبلة. طب بلاش. زمايلي المسيحيين اسألكم بالله، هو مدلس ولا لا؟ وعشان كده نختم الجزئية دي بالترجمة السبعينية. الترجمة السبعينية دي يا جماعة المفترض ان هي بتجيب النص العبري للعهد القديم، والترجمة السبعينية دي هي ترجمة يونانية. طيب الترجمة اليونانية اللي هي للعهد القديم ده بقى اترجمت لترجمة عربية. بص بقى المحقق بيقول ايه لما ذكر في سفر الملوك 6 عدد 5 ذكر فيه كلمة المحراب. ادي ذكر كلمة المحراب في الملوك الاول 6:5. بص بيقول ايه بقى في الهامش: كتب الشيوخ الكلمة العبرانية دبر كما هي بالأحرف اليونانية وتلفظ دبر، والدبر بالعربية هو الخلف والمؤخرة. بص هنا بيوضح التبرير اللي خلاه يستعمل كلمة محراب في اللغة العربية. بيقول ايه بقى: واستعملنا كلمة محراب لاعتبار ما نقرأه في لسان العرب أن المحراب هو أرفع بيت في الدار وأرفع مكان في المسجد وهو أيضا الغرفة. يعني المحقق المسيحي اللي عمل الترجمة السبعينية اللي هو مش مسلم يا رشيد بيقول لك أولا أن كلمة محراب في اللغة العربية معناها الغرفة. يعني ده بيرد على كلامك ان اصلا المحراب في القرآن الكريم مش معناه قدس الاقداس. ادي اول قلم. الصفحة رقم 2 بيقول لك ليه استخدم كلمة محراب؟ ما قالكش عشان موجودة في النص العبري بتاعنا، ده لك النص العبري بتاعنا موجود فيه دبير. قال لك احنا استخدمنا كلمة محراب لان الكلمة دي معناها في اللغة العربية ارفع البيت او ارفع مكان في المسجد، فقال لك الكلمة دي بوصفها كده ينفع ان احنا نوصف بيها قدس الاقداس، فحطها كده في كتابه. مراجعك يا رشيد بتصرخ وبتعترف انكم اقتبستوا او سرقتوا كلمة محراب من القرآن الكريم ومن لغة القرآن الكريم، وتيجي انت تتبجح والله العظيم بجاح علينا وتقول ان كلمة محراب دي غلطة في القرآن الكريم، اصل كلمة محراب عندنا معناها قدس الاقداس، والسبب لوجود كلمة المحراب عندك في كتابك ان معناها في اللغة العربية ان هو ايه؟ مكان مقدس او مكان للعبادة. قالك الوصف ده ينطبق على قدس الاقداس، فلما نقولها على قدس الاقداس. فالملخص يا جماعة ان قول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: الكتاب الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، الكتاب الذي عجز رشيد وأمثال رشيد أن يثبتوا أن فيه خطأ واحد، وأن قول الله تبارك وتعالى
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. فالمحراب ليس هو قدس الأقداس كما يزعم الأفاك رشيد، بل أثبتنا من القرآن ومن اللغة أن المحراب هو غرفة أو أي مكان للعبادة وليس قدس الأقداس. يعني السيدة مريم كانت موجودة في غرفة مخصصة للعبادة وليست في هيكل اليهود في قدس الأقداس زي ما بيزعم الأفاك. وأثبتنا من كتاب رشيد أن أصلا كلمة محراب مش مذكورة في كتابه، بل بيستخدموا كلمة دبير اللي هي أصلا على اسم ملك وثني، وأن اليهود ترجموا دبير دي إلى ضريح أو مزار. وأثبتنا من مراجع رشيد أن الدبير اللي ترجموه محراب زورا وبهتانا ده بيكون مقصود به الهيكل ككل او بيت الرب ككل وليس قدس الاقداس فقط. وبالتالي حتى لو تنازلنا يبقى مفيش اي مشكلة ان مريم تكون موجودة في الهيكل لكن ليس في قدس الاقداس. واثبتنا من كتب ومراجع رشيد ان المحراب دي مسروقة من اللغة العربية لغة القرآن، وان المحراب معناه غرفة. ويجي البجح ده يفتري على قول الله تبارك وتعالى ويقولك ان كلمة محراب في القرآن الكريم لما تتكلم عن مريم دي كلمة خطأ. يلا بجحتك. ودلوقتي تعالوا نشوف بعض الإشكالات اللي طرحها رشيد لما عمل حلقة عن نفس هذا الافتراء وطرح عدة إشكالات. ماشي، انت بتقول دلوقتي يا محمود ان مفيش مشكلة ان مريم تكون كانت موجودة في هيكل اليهود لكن مش في قدس الأقداس. ده كلامك يا محمود، بس في سؤال يا محمود، وينفع أصلا ان يكون في نساء في هيكل اليهود؟ ان النساء دول بيكونوا مقيمين في الهيكل ليل ونهار وبيكونوا نذيرات وبينذروا نفسهم للخدمة في الهيكل. سؤال مهم جدا. رشيد حمامة منتوف الريش استضاف بهلول اسمه أشرف عزمي في نفس حلقته اللي كان بيقول فيها هذا الافتراء، وقال لك ده متخصص في العهد القديم. ليه؟ جابوا علشان يقول ان ما ينفعش يبقى فيه نذيرات إناث في الهيكل. لكن النذير كان بيبقى ذكر، يعني ما فيش حد يودي مثلا بنته الهيكل. ادي البهلول اللي استضافه رشيد بيقول ان النذير كان بيبقى ذكر وما كانش في حد بيودي بنته الهيكل. هل الكلام ده صحيح يا جماعة؟ كالعادة رشيد جاهل وهو عيان وبيستدل بواحد اصلا ميت والاتنين اجهل من بعض. هنفهمهم مع بعض بس منين؟ من كتابهم المقدس. نقرأ مع بعض كده في إنجيل لوقا الإصحاح الثاني العدد 36-37. النصوص بتقول: وكانت نبية حنة بنت فنوئيل من سبط أشير. بيتكلم عن نبية اسمها حنة، فبيقول في النص رقم 37: وهي أرملة نحو 84 سنة لا تفارق الهيكل. إيه؟ لا تفارق الهيكل، عابدة بأصوام وطلبات ليلا ونهارا. إيه؟ ليلا ونهارا. شوفوا يا جماعة، رغم وضوح النص هو بيقول ان كان في امرأة مقيمة في الهيكل لا تفارق الهيكل ليلا ونهارا. رشيد الأفاك الكذاب هو والبهلول اللي استضافوا ما عندهمش اي مشكلة انهم يخطئوا كتابهم في مقابل ان هم بس ننال من القرآن الكريم. فرشيد حمامة منتوف الريش سأل المهيطل اللي كان مستضيفه ده بيقول له: طب ما احنا عندنا في حنة النبية كانت في الهيكل، هنعمل ايه بقى في المصيبة دي؟ بص الإجابة كانت ايه؟ كمان ما أتكلم عن جزء آخر أخ رشيد، لأنه البعض ممكن يشير إليه ويتكلم عن حنة النبية اللي مذكورة في لوقا وأصحاح 2. نعم. عابدة بأصوام وطلبات ليلا ونهارا. نعم. كلمة لا تفارق الهيكل انه ده تعبير مجازي، انه حتى ليلا ونهارا معناه من شروق الشمس الى غروب الشمس. شوف سبحان الله، يعني كتابه بيقول عن حنة النبية دي لا تفارق الهيكل وهو يقول لك ده لا تفارق الهيكل ده تعبير مجازي. كتابه بيقول لا تفارق الهيكل ليلا ونهارا، والأفاك الكذاب يقول لك ليلا ونهارا دي يعني معناها من الصبح لغاية بس ايه وقت المغرب. قوم زور وبهت والله العظيم. وتعالوا نصفعهم ونفهمهم، هنخلي تفاسيره المسيحية بتاعت علمائه تفهموا. هنشوف مع بعض تفسير متى المسكين في تفسير انجيل لوقا صفحه 141-142. بيقول عن حنة، بيقول ايه؟ انها كانت داخل الهيكل الذي كانت تستوطنه. ايه؟ تستوطنه 84 سنة تصلي صائمة. بص بيقول ايه تحت بقى، بيتعجب من قدرتها. بيقول وقدرتها على سهر الليل. ايه ده؟ يعني كانت موجودة بالليل اهو يا رشيد، ها؟ موجودة انت والمهيطة اللي معاك. وقدرتها على سهر الليل امر يفوق العقول، لان امكانية الدفء والحاجة الى النور غير متوفرة داخل الهيكل.
يعني بيستعجب من قدرة الست دي، ان هي كانت بتبقى قاعدة حتى بالليل وموجودة في الهيكل في الوقت ده كله. فبيقول لك سبحان الله، يعني دي حاجة واو جدا. بلاش، تعالوا نشوف مع بعض في كتاب 155 سؤال وجواب من كتب التقليد اليهودي القديم للارشدياكون ميخائيل ماكس اسكندر، واللي قدم لهذا الكتاب الاسقف سلوانس النائب البابوي، صفحة 36. بيقول في سؤال: ما المقصود بالنذير وما هو هدفه؟ بيقول ايه بقى؟ واذا نظرت سيدة نفسها للرب. مين يا فندم؟ واذا نظرت سيدة، امرأة هي رشيد، ها؟ واذا نظرت سيدة نفسها للرب يبتعد عنها زوجها. وبيضرب مثال بحمنا النبية اللي احنا قرأنا النصوص بتاعتها في انجيل لوقا. وبكده اثبتنا كذب وتدليس رشيد والمهيطة اللي استضافه علشان يقول ما كانش فيه نذيرات من الاناث، والمراجع من كتاب رشيد وتفاسيره. بل رشيد زاد الطينة بالله وزاد تدليسه تدليس، وقال: كون مريم تأخذها أمها وتعطيها لكاهن، وهذه العذراء تجلس في الهيكل وتقيم فيه، هذا خطأ. رشيد بيقول لك كون مريم تاخدها امها وتعطيها الكاهن، وهذه العذراء تجلس في الهيكل وتقيم فيه، هذا خطأ. هذا يا رشيد بيقول لك هذا خطأ. متأكد يا رشيد يا مدلس ان مريم لم تقيم في الهيكل؟ طب يا رشيد، تعرف ان في اصلا عيد او تذكار اسمه تذكار دخول مريم العذراء إلى الهيكل؟ خد عندك شوف كتاب السنكسار القبطي، بيقول: تذكار تقديم القديسة العذراء مريم إلى الهيكل بأورشليم سن 3 سنوات 3 كيهك. بيقول: في مثل هذا اليوم تذكار دخول السيدة البتول والدة الإله القديسة مريم إلى الهيكل. إلى فين يا رشيد؟ إلى الهيكل. وانت بتقول خطأ، مش مكسوف من نفسك يا مدلس. بيقول: وهي ابنة 3 سنين لأنها كانت نذرا لله. يعني برضه بيديلك بالقفا، بيقول لك إن كان في نذيرات من الإناث، وبيقول لك إن أمها نذرتها لله. وبعد كده بيقول إيه؟ ولما رزقت، أي أم مريم يعني، ولما رزقت بها ربتها 3 سنوات ثم مضت بها إلى الهيكل مع العذارى. إيه مع العذارى؟ لأن الهيكل أصلا كان فيه مكان للعذارى بيقيموا فيه يا رشيد يا مدلس يا جاهل. بيقول: حيث أقامت 12 سنة. أدي مريم قعدت في الهيكل وأقامت فيه 12 سنة يا رشيد، وكانت تقتات خلالها من يد الملائكة إلى أن جاء الوقت الذي يأتي فيه الرب إلى العالم. خد عندك البابا شنودة في كتاب السيدة العذراء صفحة 14، بيقول: عيد دخولها الهيكل، بيتكلم عن مريم العذراء، بيقول لك: وتعيد له الكنيسة في يوم 3 كيهك، وهو اليوم الذي دخلت فيه لتتعبد في الهيكل في الدار المخصصة للعذارى. الدار ايه؟ المخصصة للعذارى. يعني الهيكل اصلا كان فيه دار اقامة للعذارى اللي هم اناث يا رشيد، يلي بتقول ما فيش اناث بيكونوا منذورات في الهيكل. بابا شنودة بيقول في نفس الكتاب صفحة 25: عاشت قديسة طاهرة في الهيكل اللي هي السيدة مريم. اما غريغوريوس اسقف البحث العلمي في الكنيسة المصرية بيقول في كتاب السيدة العذراء صفحة 5 تحت عنوان العذراء في الهيكل: كان يوم الأربعاء 3 كيهك هو يوم وفاء النذر. يعني كان في نذيرات إناثه في الهيكل بتقديم العذراء لخدمة الهيكل المقدس. يعني مريم كانت مقيمة في الهيكل، وكانت الملائكة تقدم لها طعاما سمائيا. ادي عندك موقع إبراشية أسيوط بيقتبس برضه من الأنبا غريغوريوس أسقف البحث العلمي في الموسوعة اللي عملها الجزء الرابع. بيقول: برت حنة اللي هي أم مريم بوعدها ووفت بنذرها، فما أن بلغت مريم العذراء 3 من عمرها وهي في العادة مدة الرضاعة، حتى حملتها إلى الهيكل. حملتها فين؟ إلى الهيكل لتكون خادمة للرب في بيته، لتقيم في بيت النذيرين. إيه ده؟ كان في بيت في الهيكل اسمه بيت النذيرين وبيكون فيه عذارى يعني إناث. بص بيقول لك ايه؟ لان الهيكل به عدد من الاروقه. بص الرواق رقم 4 بيقول لك: بالنسبه للاولاد والبنات، والبنات الصغار، لانهم يقيموا اقامه دائمه وسنوات، فخصصوا لهم مكان اسمه رواق النذيرين مثل صموئيل، وكان عشرات بل مئات الأطفال. هكذا عاشت مريم في الهيكل. ادي عندك كتاب مختصر مجموعة من التواريخ المقدسة لفرانسوا برسيس، بيقول في صفحة 783: وأن الطوبانية العذراء مريم إذ قد أقامت في الهيكل 11 سنة وتربت مع سائر العذارى. يعني في عذارى بيكونوا قائمين في الهيكل. عندك كتاب عظات أبائية على الأعياد السيدية ليوحنا ذهبي الفم وغريغوريوس الناطق بالإلهيات وغريغوريوس النيسي وغيره، بيقول: لم يعزلها أو يفرز الأم البتول اللي هي مريم وهي داخل الهيكل، يعني مريم كانت في الهيكل، من المكان المعد سابقا للعذارى من قبل الناموس. يعني كان في مكان لإقامة العذارى أصلا في الهيكل من قبل التشريع الإلهي.
فتخيلوا يا جماعه ان رشيد بيقول ما كانش فيه نذيرات في الهيكل، وجبنا له مراجعه من كتابه ومن كتب علمائه بتقول ان في نذيرات بيكونوا قائمين في الهيكل ليل ونهار. رشيد بيقول ان السيده مريم لم تقيم في الهيكل، وجبنا له من مراجع كتابه ان في عيد وكانت مريم مقيمه في الهيكل 12 سنه. فتخيل كده يا زميلي الارثوذكسي يلي انت بتمشي ورا الرشيد علشان بيشتم وبيطعن في الاسلام، بتمشي ورا الرشيد وانت مغمض عينك بيقول على دخول مريم العذراء للهيكل واقامتها في الهيكل اللي انت بتحتفل بيه كارثوذكسي، بيقول لك الكلام ده كله غلط. تعالوا بقى يا جماعه للمفاجاه اللي احنا نختم بيها الحلقه. رشيد حاول يخطئ القرآن الكريم، بيقول لك القرآن بيقول ان مريم في المحراب، والمحراب ده قدس الاقداس، والكلام ده غير صحيح، وده ما يخرجش غير الكهنه، وحاول يخطئ القرآن وخلاص احنا نسفناه ونتفنا ريشه. لكن من ولكن دي، ماذا لو جبنا من مراجع مسيحيه ان مريم دخلت قدس الأقداس؟ إيه محمود مريم راحت فين؟ مريم دخلت قدس الأقداس من مراجع مسيحية، وإن اللي كان رشيد بيرمي بيه القرآن الكريم هو موجود في المراجع المسيحية الكاثوليكية وللروم الأرثوذكس. هيكون منظر رشيد عامل إزاي دلوقتي؟ خد عندك شوف الموقع الرسمي لمطرانية الروم الملكانيين الكاثوليك في الجليل، بيقول: بعد ذلك وبخلاف كل الأعراف أدخل رئيس الكهنة الطفلة مريم إلى قدس الأقداس. إيه؟ أدخل الطفلة مريم إلى قدس الأقداس حيث لا يسوغ إلا لرئيس الكهنة الدخول مرة واحدة في السنة، وبيقول لك وبقيت العذراء مريم في قدس الأقداس. نفس الكلام بتقوله المطرانية في حلب، بتقول إن الملائكة لما شاهدوا دخول الكلية النقاوة اللي هي العذراء يعني دهشوا كيف دخلت البتول إلى قدس الأقداس. عندك موقع الكنيسة الشرقية الأرثوذكسية في روسيا بيقول إن زكريا أدخل مريم إلى قدس الأقداس. عندك موقع كنيسة الروم الملكانيين الكاثوليك بيقول إن مريم دخلت قدس الأقداس، وبينقل عن كبير أساقفة الروم الملكانيين الأسقف جوزيف رايا إن مريم دخلت قدس الأقداس، ونقل نفس الكلام عن أحد العلماء برضو إن مريم دخلت قدس الأقداس. وهنا يا جماعة يحضرني المثل القائل: رشيد يلهيك واللي فيه يجيبه فيك. فاللي قال ان مريم دخلت قدس الأقداس مش القرآن يا رشيد يا مدلس، زي ما انت دلست وفضحت كذبك وتدليسك. اللي قال كده اخوانك الكاثوليك وبعض الكنائس الأرثوذكسية. تقدر ترد عليهم وتقول لهم: يا جماعة انتوا اخطأتوا، مريم ما دخلتش الهيكل، وفضلا عنها ما دخلتش قدس الأقداس يا مدلس. تقدر ترد على اخوانك المسيحيين يا رشيد؟ تقدر ولا السبوبة هتقطع؟ خلص الحلقة، وانا عارف ان انا طولت واعتذر، بس الموضوع انا حبيت ان انا ادلع رشيد كده يمين وشمال، بل وعد عليا رشيد ان انا هجيب لك الحلقة اللي جاية ان شاء الله رب العالمين مين اللي اخطأ في وصف قدس الأقداس اللي انت بتقول عليه المحراب. هل القرآن اللي اخطأ في وصف قدس الأقداس ولا كتابك؟ ده اللي هنشوفه مع بعض الحلقة اللي جاية ان شاء الله رب العالمين. اسف جدا للإطالة، خلص الحلقة وهقول لكم السلام عليكم. بس قبل ما السلام عليكم ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو قدرت تدعم استمرارية القناة ماديا من خلال لينك البترو هتلاقيه تحت في وصف الفيديو في اول تعليق، او من خلال الضغط على زر الانتساب هتلاقيه تحت في اليوتيوب. ودلوقتي اقدر اقول لك بمنتهى الاريحية: السلام عليكم.